ب 75 جنيه مستورد تبقى ب 85 جنيه شغل يبقى ب 75 جنيه مستورد يبقى ب 85 جنيه كل ده ب 75 جنيه يبقى ب 75 جنيه بصوا ده ب 75 جنيه مستورد وعامل 85 جنيه بصوا ده ب 85 جنيه مستورد جلد طبيعي طبي ب 75 ده برضه يبقى ب 85 جنيه جلد طبيعي نقل طبي ب 75 جنيه ده مستورد عامل 85 جنيه ده 85 جنيه مستورد الوان برضه عامل 135 جنيه شبه الوانه 75 جنيه مستورد ده برضه هيبقى ب 135 جنيه بصوا الجمال ده هيبقى ب 135 جنيه 35 جنيه ده برضه ب 135 جنيه ب 100 جنيه ده ب 100 جنيه يا جماعه عامله 100 جنيه برضه هتبقى ب 75 جنيه ب 75 جنيه ده هيبقى عامل 100 جنيه برضه ده مستورد وعامل 65 شيات العيد المستورده ب 100 جنيه 75 جنيه برضه هيبقى ب 100 جنيه 135 جنيه مستورده ب 65 جنيه زي كده ب 100 كوتش الشياكه ده هيبقى عامل 100 جنيه ب 100 جنيه ده هيبقى عامل 100 جنيه ده هيبقى ب 100 جنيه 135 جنيه مستورده ب 75 جنيه كوتش العيد المستورد 135 جنيه لا تكعب عالي ب 135 جنيه مستورد شراب مستورد بينور ب 75 جنيه 65 جنيه عامل 100 جنيه يبقى ب 120 جنيه مستورد كل ده ب 65 جنيه 75 جنيه فيلا فيتنامي ب 120 جنيه سجورد مستورد ب 65 جنيه يبقى ب 75 جنيه كل 75 جنيه الطبيعي ب 75 جنيه كوتش العيد المستورد ب 75 جنيه ب 120 جنيه هيبقى ب 65 جنيه فيفو عامل 120 جنيه 75 جنيه مستورد ده هيبقى ب 65 جنيه مستورد ب 120 جنيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد احنا النهارده عند الصفا والمروه والاسعار بدأ معانا من اول 65 جنيه المكتب كله مستورد يا صيني يا فيتنامي يا حقني يا ستوكات استرزات رياضي كل حاجه هتلاقوها موجوده هنا واسعار بجد جمله الجمله النهارده هنقول اسعار القطاعي والجمله والكميات هيكون ليها اسعار خاصه العنوان بالتفصيل متصور اخر الفيديو هسيب لكم لينك التليجرام او التعليق ما تنسوش لايك وشير ويلا بينا نشوف عروضنا زي ما تعودنا هنا اللهم صل وسلم وبارك عليه النهارده المكتب بتاعنا عامل عروض جامده جدا باذن الله كل سنه وانتم طيبه انتم متابعينك يا رب كده وربنا يعود علينا وعليكم الايام بخير اللهم امين يا رب على الامه الاسلاميه ان شاء الله كلها نبدا عروضنا من 65 جنيه حاجات عامه كل الشغل اللي عندنا مستورد ام مكه باذن الله كل الشغل الموجود هنا في المكان مستورد صيني فيتنامي ستوكات صح كده باذن الله تمام كل سنه هيكمل معاك وليد ان شاء الله كل سنه وانت طيبين عروضات وخصومات اهو كل ده هيبقى ب 65 جنيه حريمي ورجالي واطفال صح حريمي ورجالي اطفال ده هيبقى ب 65 جنيه حلو جدا ده تمام ده 65 بصوا معانا برضو ده هيبقى ب 65 جنيه حلو قوي قوي ده 65 65 اهو وده مستورد فيتنامي اهو بصوا يا جماعه ده فيتنامي انا بقرب لكم عشان تشوفوا ده فيتنامي تمام وعامل 65 جنيه 65 جنيه اهو بصوا الكوتش فيتنامي زي كده ب 65 جنيه أوه. طب والله حلو قوي ده 65 عرضه تحفه حاجه زي كده برضو 65 بصوا حاجات زي دي برضو هيبقى ب 65 جنيه حلو جدا ده الجوردن ده 65 ده مستورد برضو بصوا جوردن مستورد ب 65 جنيه 65 تمام كل ده عرض ال 65 جنيه كل ده ب 65 جنيه انا شايفه هنا برضو حاجات تحف والله العظيم بصوا الشياكه دي ب 65 جنيه وفي شغل شرابات برضو اهو فلاتات زي كده طب بصوا دي برضو هتبقى ب 65 جنيه 65 جنيه بصوا معانا ده برضو هيبقى ب 65 جنيه كل ده مستورد يا جماعه 65 انا عايز اقول لكم في شغل جامد جدا هنا 65. هتقلبوا تلاقوا كنوز يعني انا معايا الابيض بتاعتها بصوا اهي دي هتبقى ب 65 جنيه برضو 65. شغل عالي جدا كل ده 65 اي حاجه موجوده من اللي انتوا شايفينها دي وفي منها الوان انا شايفه الوان ده اللي هو الفيتنامي ب 65 جنيه 65 جنيه بصوا الزيتي ده تحفه برضو يعني. كل ده كده 65 بصوا كل ده يا جماعه هيبقى ب 65 جنيه مستورد حاجه زي كده برضو مستورده عامله 65 جنيه 65. حلوه جدا تمام كل ده يبقى ب 65 جنيه كل ده 65 تمام كل ده 65 حلو قوي قوي الجمله والكميات ليها سعر خاص ليها سعر خاص الاسعار دي يا جماعه اسعار القطاعي الجمله والكميات هيكون لها سعر تاني 65 بصوا الكونفرس ده بالوان رجالي بالوانه موجود 65 جنيه تمام الكونفرس ده بالوانه ب 65 الوان ومتاح منه كميات كميات والوان كميات للجمله بصوا كل ده هيبقى ب 65 جنيه 65 تمام كل ده 65 بصوا اي حاجه من اللي انتوا شايفينها قدامكم دي هتبقى عامله 65 جنيه 65 ده اللي شفنا منه الزيتي كمان بتاعه تحفه ده يبقى 65 تمام هنكمل معاكم بقى بصوا تمام تسلم ايديك حلو ده كل ده شغل مستورد كل ده هيبقى شغل مستورد تمام 65 بص عايز اقول لكم بقى ان اي حاجه موجوده هنا مستورده هتكون عامله 65 جنيه اسعار القطاعي الجمله والكميات هيكون ليها سعر تاني هنكمل معاكم بقى جوه المكتب لان المكتب كله عروض يعني هنبدا معاكم كده برضه في هنا الحاجات دي 75 جنيه ده هيبقى ب 75 جنيه 75 جنيه الشبشب ده جلد طبيعي جلد طبيعي
ونعل طبي. جلد طبيعي نعل طبي ب 75 جنيه. 75 وجملة وجملة لها سعر تاني. جملة لها سعر تاني. قولي ده اهو. يعني أي شبشب من دول جلد طبيعي طبي عامل 75 جنيه. أهو. تمام. حلو قوي بصوا كده أهو. جلد طبيعي طبي ب 75 جنيه. أشكال بقى كتير جدا يعني بصوا كده ده جلد طبيعي طبي ب 75. أهو. بصوا مكتوب طبي كمان أهو يا جماعة. تسلم إيدك. حلو قوي. أدي الشبشب أهو. تمام. اللي هو ده. وده برضه ده طبي برضه جلد طبيعي اهو تمام تسلم ايديك ادي الشبشب كله ده جلد طبيعي ده جلد طبيعي طبي اهو تمام ده اللي هو وراه لنا الطبي هو يا جماعه طبي جلد طبيعي ب 75 جنيه اشكال والوان وفي عندي كميات للجمله في كميات للجمله وجمله وكميات جمله وجمله لها سعر كل ليها سعر خاص كل ده شباشب جلد طبيعي طبي عامله 75 جنيه ده للقطاعي كل دي عندنا عروض كتير جدا تمام. على فكره النهارده مهم. عرض كوتش العيد للاطفال بقى لاني عرفت ان عامل عروض النهارده ان شاء الله عندنا عروض جامده جدا الدنيا ان شاء الله تمام عندنا عروض فيه عروض اطفال زي كده ده كوتش برضه مستورد على فكره يا جماعه وفي منه كميات للجمله تمام ده كله ده ب 75 جنيه برضه كوتش مستورد كوتش العيد المستورد ب 75 جنيه الشراب كمان اهو عايز اقول لك الشراب ده جديد من اول ما شفته كده لفت نظري ده شفاف يا جماعه ومتاح منه لا بصوا من هنا ده شفاف زي ما انتم شايفين لو باين معايا ده مستورد وعامل 65 75 75 75 جنيه مستورد كل ده 75 اهو بصوا كل ده مستورد ب 75 جنيه الوان يا جماعه كل كوتش بالوانه 75 جنيه مستورد كل كوتش عندي بالالوان بتاعته حلو قوي قوي بصوا الشياكه دي برضو 75 جنيه مستورد اهو ده برضو مستورد ب 75 كل ده مستورد اهو في منه مراحل كتير في منه من 7 بصوا ده برضو 75 جنيه في منه من 27 ل 31 وفي منه من 32 ل 36 في منه مرحلتين يعني لحد المحيرات اهو كل ده هيبقى عامل قلنا 75 جنيه 75 بصوا ده هيبقى ب 75 75 بصوا كده عايزين نشوف واحد يا استاذ وليد بصوا ده هيبقى ب 75 جنيه 75 واللي عاجبه اي حاجه ياخد على سبيل ده برضه هيبقى ب 75 جنيه كل ده مستورد ب 75 واللي عاجبه اي حاجه ياخد على سبيل عايز اقول لك ده تحفه ايه؟ برضه حلو قوي بصوا ده برضه هيبقى ب 75 جنيه لا بص اللي في ايدك كمان الوان منه الوان كل ده يبقى ب 75 جنيه مستورد اطفالي مستورد ب 75 جنيه 75 تمام حلو جدا جدا بصوا ده برضه ب 75 جنيه تحفه ده ومتاح الوان اهو كل موديل بالوانه وكل ده عامل 75 جنيه مستورد اه الوان من اللي معاك اهو بصوا كده ده برضه هيبقى ب 75 جنيه مستورد ده 75 الوان ايه ده برضه 75 جنيه مستورد يا جماعه كل كوتشي في موجود منه من 3 الوان ل 6 الوان صح كده وبامر الله وكميات في منه كميات للجمله بصوا معانا اشكال كتير جدا كل ده هيبقى ب 75 جنيه اطفال لا تورينا قطعه قطعه مش باين كده بصوا ده برضه هيبقى ب 75 جنيه وكوتشي مستورد اهم حاجه اللي يعجبه اي حاجه ياخد سكرين يا جماعه بتسهلوا عليكم وعليهم ده برضه هيبقى ب 75 جنيه كوتشي مستورد اطفال ده تحفه ده عايز اقول لكم ده شكله خطير جدا ده برضه هيبقى ب 75 جنيه مستورد حلو قوي قوي في شرابات الشرابات اشكال كتير قوي كل ده ب 75 جنيه بصوا ده برضه هيبقى ب 75 جنيه مستورد يا جماعه كل الشغل مستورد وعايز اقول لكم ان ده في منه اشكال كتير قوي كل ده 75 بصوا معانا ده برضه هيبقى ب 75 جنيه مستورد يعني اي حاجه اطفال من اللي هنا مستورده عامله 75 جنيه وبس تمام انا شايفه حاجات شرابات تمشي معاكم كمان لحد المحيرات والله يعني حاجه زي كده برضه هتبقى ب 75 جنيه والاصفر موجود منه موديلات يعني بصوا الشياكه دي 75 جنيه برضه كل ده وده تحفه يعني شفنا منه لون ودي لون كمان كل ده هيبقى ب 75 ده بناتي برضه 75 جنيه حلو قوي قوي ده انا عاجبني قوي اللي هو ده موجود منه الوانه كتير جدا في ايه تاني معانا يا استاذ وليد؟ في عندنا العرض ده برضه 75 جنيه عرض البيبيهات بصوا بيبيهات بينور ب 75 جنيه مستورد حلو قوي بصوا شراب مستورد بينور ب 75 جنيه كوتشيات العيد يا جماعه بجد تحف يعني ده تحفه قوي ده برضو بصوا ده ب 75 جنيه كل ده يا جماعه عامل 75 جنيه كل دي موديلات بصوا معانا القمر ده ياخد على سكرين كل ده يا جماعه ب 75 جنيه كوتش العيد المستورد ب 75 جنيه تحف والله حلو جدا ده ده البيبيهات ده البيبيهات ب 75 برضو في عندنا في حاجات طيجرات زي كده ده برضه تحفه ده 75 75 يعني البيبيهات دي كلها مستورده بتنور ب 75 جنيه 75 تمام في عندنا عرض تاني بقى ب 85 جنيه حاجه زي كده اللي هو محيرات بقى حاجه زي كده 85 جنيه 85. حلو قوي ده وكل ده مستورد يا جماعه بصوا القمر ده متوفر منه تمام مستورد كميات للجمله مستورد وعامل 85 جنيه
بصوا الجمال ده بميدالية، كنت لسه هشيل الابيض بتاعه. بصوا ده ب 85 جنيه مستورد يا جماعه، في منه الوان كمان اهو، الميدالية من هنا. بصوا كل دي الوان ليه عامل 85 جنيه مستورد. تمام، تسلم ايديك. وفي منه برضو شراب بينور، الشراب شراب بينور، الشراب اللي بينور ده ب 85 جنيه مستورد، حلو قوي. الوان برضو الوانه متاحه، الوانه اهي. بصوا كل درجات الوانه، الابيض والجري والاسود، وده برضه هيبقى ب 85 جنيه مستورد. 85 وكل ده هيبقى ب 85 جنيه بالوانه. بصوا ادي الوانه اهي، كل ده 85 اهو. وفي منه الاديداس كمان نايك واديداس. بصوا معانا 85 جنيه بالوانه، نايك واديداس اهو، كل ده ب 85. 85 تمام، ده الوانه اهي. بصوا ادي الوانه، ثلاث الوان وكل ده عامل 85 جنيه. 85 اهو بالوانه يا جماعه، كل ده 85 اهو، كل ده هيبقى عامل 85. 85 ومتاح الوانه، ومتاح مقاسات، ومتاح كميات للجمله، واللي عاجبه اي حاجه ياخد عليها سكرين. بصوا كده اي حاجه من دي هتبقى ب 85 جنيه شغل مستورد. اي حاجه من اللي الترابيزه دي بصوا كلها، بصوا كل الترابيزه اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، وفي منها اطفال كل ده كمان اهو، البابيهات اهي، كل ده ب 85 جنيه. ل 31. بصوا كده الجمال ده، ده هيبقى ب 85. عايز اقول لكم الفلاته دي خفيفه جدا للناس اللي بتسال. في حاجات رباط زي كده، القمر ده كله هيبقى ب 85 جنيه مستورد. اديداس اهو، الاديداس ده برضه هيبقى ب 85 جنيه، حلو جدا. 85. ده اي كوتشي من دول ب 85 جنيه مستورد، حلو قوي. بصي ادي الكوتشي اهو، حلو قوي ده، 85 جنيه. لا وريشه جدا. ريشه بجد والله العظيم خفيف قوي. ده شغل مستورد، ده برضه 85 جنيه. ده مستورد اهو، ده مستورد يا جماعه اهو ب 85 جنيه. وفي متاح منه عندي الوان، الوانه متاحه، الوانه متاحه، كل ده ب 85 جنيه. كل ده 85 أوه. كل ده شغل مستورد يا جماعه، كل ده مستورد اهو. طب ادينا وشه عادل. بصوا كل ده مستورد عامل 85 جنيه. 85 تمام. اي حاجه من الحاجات اللي بعرضها ب 85 يعني جنيه، يعني اي حاجه من هنا هتبقى عامله 85 جنيه. واللي عايز حاجه منها ياخد عليها سكرين، سكرينات يا جماعه. تمام، سكرينات هيريح نفسه. بصوا ده برضو ده اللي احنا شفنا منه الاحمر، خفيف جدا. معانا شراب زي كده برضو، 85 الوان متاحه، بكل الوان، وكل ده ب 85 جنيه. ومتاح تمام منه اللون الاسود كمان، والاسود بتاعه أوه. تمام، ثلاث الوان اهو. بصوا الشراب بكل الوانه المستورد ب 85 جنيه. تمام، كل ده 85، كل الحاجات دي، كل الحاجات دي 85. موجود كميات يا جماعه للجمله، خفيف جدا على فكره. ايه الريشه دي؟ ده خفيف قوي قوي ده، وشكله تحفه. ده 85 جنيه مستورد شياكه، حلو قوي. كل ده العروض دي تمام، يبقى اي حاجه على الترابيزه دي هتبقى عامله 85 جنيه. جنيه ده للقطاعي، الجمله هيكون لي سعر تاني، الجمله لي سعر تاني. تمام، في ايه تاني معانا يا استاذ؟ في عندنا العروض والحاجات دي كلها بتاعت العيد، وعامله 135 جنيه. يعني اي حاجه من دي هتبقى عامله 135 جنيه، حاجات زي كده. بصوا كده تحف، بصوا الجمال ده هيبقى ب 135 جنيه شغل العيد. تورينا قطعه كده منه، كل حاجه بالوانها ايه، كل حاجه بالوانها 135. بصوا بالوانه عامل 135 جنيه. تمام، تسلم ايدك. تمام، في عندي ده كمان اهو، معانا ده، كل ده ب 135 جنيه، حلو قوي. الجمله هيكون ليها سعر تاني، اصغر مقاسات المرحله الاصغر من ده. عندنا قطعه و31 ده هيبقى عامل كام؟ برضه 135. 135 جنيه شغل مستورد، وكل كوتشي موجود الوان وعامل 135. كل كوتشي انا بطلع لكم بوريكم منه الوان اهو، متاح منه الوان، ده متاح منه الوان برضه عامل 135 جنيه. كل ده ب 135 يا جماعه. بصوا تمام، 135 الوان تاني اهي. انا بقول لكم السعر على كل كوتشي يا جماعه، عشان بس ما حدش يختلط عليه الامر، حلو قوي. بصوا الكوتشي ده برضه هيبقى ب 135 جنيه، حلو جدا ده، شياكه وعامل 135. تمام، تسلم. والجمله ليها سعر تاني، الجمله وكمياتها كلها اسعار خاصه. كل ده 135 جنيه في القطاعي. كل حاجه متاح منها ثلاث الوان، كل ده ب 135 جنيه. ده للقطاعي، كل ده اسعار للقطاعي، الجمله ليها سعر تاني، اسعار للقطاعي والشحن للجمله والكميات، للجمله والكميات والاجازه لحد، لا ان شاء الله ما فيش اجازات، ما فيش علشان ده موسم، كل سنه وانتم طيبين. عشان الموسم تمام، انما في العادي كنتوا بتقفلوا لحد. تمام، بصوا كده معانا الجمال ده، ده برضه هيبقى ب 135. كل ده 135، 135 جنيه. كل ده 135، بصوا كل الوان 135 جنيه، موديلات والوان 135. كل ده 135 جنيه اهو. بصوا كده برضه ايه القمر ده، كوتشي العيد ده ب 135 جنيه، تحفه ده ب 135. لا ومتاح الوان، ده بالوان وعامل 135 جنيه، كل الوانه متاحه. تمام، ثلاث الوان، كل حاجه متاح منها ثلاث الوان اهي. لا ادينا لون وجيب انت الباقي عشان ناخد عليه سكرين. ايه، بصوا الجمال ده كله هيبقى ب 135 جنيه، كل ده بالوانه. تمام،
الوان وموديلات حلو جدا. كل ده يا جماعه 135 جنيه. كل ده 135. تمام. كل ده 135 اهو. البنفس القمر ده. ده برضه هيبقى ب 135 جنيه. اه. بصوا ايه الجمال ده. عايز اقول لك ده الشياكه. لا ومبطن جوه من نفس اللون شكله تحفه. بصوا الجمال ده يبقى ب 135 جنيه. انا عايز اقول لك تحفه والرصاص بتاعه خطير جدا جدا. ده 135. حلو قوي ده ب 135 جنيه. اهو. كل الحاجات دي ممكة كده على اللي قدامنا دي كل ده 135 يعني اي كوتشي مستورد من دول هيبقى ب 135. انا بحاول اوريكم الكميه اكتر علشان اللي عايز حاجه ياخد عليها سكرين. تمام ده يبقى ب 135 يعني جنيه. بص جميع الفرد في ايدي علشان بصوا هات لنا من كل حاجه قطعه كده. بصوا ده برضو ب 135 جنيه شغل لوكس والوانه اهي وكل الوانه متاحه. كل ده ب 135 كده الوانه. بصوا الوانه اهي كل ده هيبقى عامل 135 جنيه مستورد. كل ده متاح منه المقاسات من 27 ل 31 وفي من 32 ل 36. حلو قوي. ومتاح منه كميات ان شاء الله للجمله. تمام. وفي الحاجات دي كده اهي كل ده 135. ده برضه هيبقى ب 135 جنيه. شغل العيد ده. قتلنا يا استاذ وليد. بص دي هتبقى ب 135 جنيه الفلاتات الجديده الشغل الجديد 135. متاح منها الوان. والوان برضه متاحه منها. اهي. بصوا كل ده 135 جنيه اي فلاته من دول. اي حاجه من الحاجات دي كلها 135. اه بصوا كوتشيات العيد القمر دي العيد. بصوا الجمال ده هيبقى ب 135 جنيه كوتشي مستورد تحفه حلو جدا ده. تعال التحفه ايه الجمال ده. هتدينا قطعه اهي. بصوا الشغل الجديد ده 135 جنيه تحفه ده أهي. بصوا بالوانه ب 135 جنيه. تمام 135 حلو جدا ده 135. متاحه الالوان الوانه كلها متاحه. اسعار للجمله جملة وكمياتها كلها سعر تاني. سعر تاني معايا ان شاء الله. اهو بصوا كده معانا كده مش بصوا ده كله هيبقى ب 135 جنيه بالوانه. الاطفال اهو. تمام كل ده عامل 135 عشان العيد اهو. حلو قوي تسلم ايدك 135 جنيه. جوردن اهو اطفال. هات لنا الجوردن. الجوردن ده برضه هيبقى ب 135 جنيه بكل درجات الوانه يا جماعه تحفه. ده الوان كتير في بعض. لا ده الوان كتير. بصوا ده ب 135 جنيه جوردن زي كده. بالنسبة الوان كتير جدا. الوانه كتير كل ده يبقى ب 135. الوان تاني اهي. كل دي الوان الجوردن. كل دي الوان اهي اولادي وبناتي. كل دي الوان اهي. كل ده ب 135 جنيه جوردن المستورد. اهي يا جماعه دي كلها الوان منه اهي. ب 135 جنيه تمام. تسلم ايدك حلو قوي. تمام. اللي عايز اي حاجه ياخد عليها سكرين. كل ده ب 135 عايز اقول لك الزهري بتاعه تحفه. بصوا الجمال ده كله هيبقى ب 135 جنيه حكايه ده بنوته البنات اهو. بصوا القمر ده انا عايز اقول لكم القلب ده في استراس بيلمع كده. ده برضو ب 135 جنيه بالوانه الكشمير بتاعه. كل ده ب 135 جنيه. كل ده ب 135 لحد المحيرات يا جماعه. كل ده اللي قدامنا دي كده 135. بصوا اي حاجه موجوده من هنا هتبقى ب 135 جنيه. اي حاجه ياخد على سكرين. تمام 135 جيل القطاع يا جماعه الجمله ليها سعر تاني خالص. سعر تاني باذن الله. تمام في ايه تاني معانا؟ في عندنا عرض الحريمي ده. الحريمي عرض الحريمي ده عامل 100 جنيه كله. 100 جنيه يعني اي كوتش حريمي من دول هيبقى عامل 100 جنيه. اهو لا تقرب لنا واحد واحد كده نشوفه. ده بالوانه كل ده هيبقى ب 100 جنيه. ده ب 100 جنيه يا جماعه. كوتش زي كده بكل الوانه وعامل 100 جنيه. حلو قوي ده. ثلاث الوان. تمام. كل حاجه الوانه كلها متاحه. الوانه متاحه بامر الله. تمام في ايه تاني معانا؟ في عندي الشراب برضو منه اهو. الشراب متاح منه الوان كتير جدا. الشراب بالوانه وعامل 100 جنيه. بصوا الشراب بالوانه ب 100 جنيه. حلو جدا الشراب بالوانه ده. تمام. وفي منه الابيض كمان اهو. بصوا الابيض بتاعه. وفي منه درجات من الرمادي اهو. تمام. درجة تانية. طب نزل لنا ايدك شوية. بص ده كله هيبقى ب 100 جنيه، أي شراب من دول هيبقى عامل 100 جنيه مستورد. عامل 100 جنيه. تمام تسلم ايديك. كل ده ب 100 جنيه. كله ب 100. في عندي حاجة فلاتة زي كده وبرضه ب 100 جنيه. بصوا الفلاتة دي برضه فلاتة زي كده هتبقى عاملة 100 جنيه، الفلاتة دي. شغل أديداس وعامل 100 جنيه أهو، ومتاح منه ألوان. بصوا شغل أديداس ده هيبقى عامل 100 جنيه برضه، بس ده تقيل سنة بسيطة. تمام؟ ده برضه هيبقى عامل 100 جنيه، الأديداس ده هيبقى عامل 100 جنيه. 100 جنيه. تمام. ده برضه هيبقى ب 100 جنيه. ألوان منه. كوتشيات العيد المستوردة ب 100 جنيه. إيه. حلو قوي. كل ده مستورد وب 100 جنيه. كل ده مستورد ب 100 جنيه. حلو جدا ده. ده شكله شياكة ب 100 جنيه. أهو. بصوا كده الإيزي معانا. أهو. حاجة تحفة، ورينا كده. بصوا الإيزي ده برضه هيبقى عامل 100 جنيه. ألوان منه متاح، ألوان منه. ألوانه كلها متاحة. تمام. كل ده 100 جنيه. شراب عادي اهو. الشرابات العادية اهو. تمام. اهو.
تسلم ايدك. كل ده 100، كل ده ب 100 جنيه. كل العرض اللي قدامنا ده 100 جنيه وده برضه 100؟ 100 جنيه ده 100 جنيه ده برضه هيبقى ب 100 جنيه. الشراب زي كده هيبقى عامل 100 جنيه تمام. لسه عندنا عروض كتير جدا للشباب. ده 100 برضه؟ 100 جنيه ده حريمي ده. الشبابي ده حريمي ده 100 برضه. 37 ل 41 ده ب 100 جنيه. حلو قوي ده. ده يمشي الاثنين ده. يمشي الاثنين، بيمشي حريمي وبيمشي شبابي. بصوا ده برضه هيبقى ب 100 جنيه، حاجه زي كده ب 100. بصوا القمر ده. بصوا الكوتش الشياكه ده هيبقى عامل 100 جنيه مستورد. ده يتقال له يا بلاش بجد. 100 حلو قوي. بصوا كل دي موديلات ب 100 جنيه. ب 100 جنيه حلو جدا ده. ب 100 جنيه واللي المستورد 100 ياخد عليها سكرين تمام. يا جماعه اللي عاجبه حاجه ياخد عليها سكرين. بصوا كل شغل المستورد ده هيبقى عامل 100 جنيه. تمام. بصوا ده برضو ب 100 وكل كوتشي هتلاقوه بالوانه موجوده بس عشان ما نطولش عليكم. بصوا اهو الكوتشي ده مستورد ب 100 جنيه اهو بدرجات الوانه كلها. اجي ثلاث الوان منه كل ده ب 100 جنيه. والابيض موجود تمام. متاح منه الابيض كمان. متاح الابيض كمان. اربع الوان منه متاحين تمام ب 100 جنيه. بصوا حاجه زي كده برضو ده هيبقى ب 100 جنيه. والاديداس ده برضو ده هيبقى ب 100 جنيه. السكتشر اهو. بصوا السكتشر معانا اهو مفيش خالص تمام ب 100 جنيه اهو. عايز اقول لكم ده غسيل ولبس ده. ده ب 100 جنيه برضو وخفيف حلو جدا ده. ده ب 100. كل ده ب 100 جنيه اهو بالوانه برضو. كل درجات الوانه متاحه وعامل 100 جنيه. الناس اللي بتحب السكتشر الخفيفه كده عامل 100 جنيه تمام. العرض اللي احنا شفناه ده كله كان عرض ال 100. في معانا عرض ايه تاني؟ عندنا عرض بقى ب 135 جنيه. اما الف لكم انا بقى هنا عشان ايه نبدا نشوف معانا العرض ده كله ولا ايه؟ العرض ده كله لحد اخر الحته ده كله 135 يعني جنيه. اي كوتش مستورد من اللي انتم شايفينه ده هيبقى ب 135 جنيه قطاعي تمام. الجمله ليها سعر تاني يا جماعه. ايه الجمال ده؟ لا استنى لنا كده الشغل الجديد ده. بصوا ده هيبقى ب 135 جنيه مستورد. تديله قطعه اديكي قطعه. بصوا الجمال ده هيبقى ب 135 جنيه. حلو قوي. واللون ده جديد قوي قوي. تقرب لي اللون اللي في النص ده معلش. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بصوا الجمال ده كله هيبقى ب 100 جنيه مستورد جديد قوي. الكوتش ده سوري 135 جنيه. 135 جنيه مستورد معلش عشان كنا في عرض ال 100. اي كوتش من دول برضه هيبقى ب 135 جنيه مستورد يا جماعه. شغل المستورد كله تمام. تسلم ايدك. كل ده 135. كل ده ب 135. كل ده 135 تمام. فعندنا الحاجات دي برضه 135. لا تدينا قطعه وصور الباقي. بصوا كده دي برضه هتبقى ب 135 جنيه مستورده بالوانها. كل ده ب 135 تمام. كل ده 135. والجمال ده كله 135 اهو. لا بصوا القمر ده برضه 135 جنيه. واربع الوان. كل ده يا جماعه اربع الوان متاحين منه اهو. ده اربع الوان متاح منه. كل ده مستورد ب 135 جنيه. كميات للجمله بامر الله. بصوا الشياكه دي كلها هتبقى ب 135 جنيه مستورده. 135 حلو قوي قوي ده. 135 متاح الوان الفلاتات يا جماعه ب 135 جنيه بكل الوانها 135 تمام. الوان من كل دي الوان ليها ب 135 جنيه. حلو جدا. كل ده 135. بصوا ده برضو ده ب 135 جنيه. متاح الوان اهي والوانه كلها متاحه زي ما انتم شايفين. موديلات منه اهي. وادي موديل تاني حلو قوي. ده ميلانو صح؟ 135 جنيه. حلو جدا ده برضو 135 اهو. ده مقارب للجوردن شويه بس مش جوردن يعني. لا بصوا حاجه زي كده برضه هتبقى ب 135 جنيه. ده فاشون. اتفضل دي. بصوا الجمال ده كله 135 جنيه. الوان زي كده الوانه كلها متاحه 135. الناس اللي عايزه نعل عالي الكعب العالي برضه. الكعب العالي وادي ده برضه عالي اهو. ادي فلاته بس على عالي شويه. على عالي شويه. ودي برضه ب 135 جنيه. خليني مايل عليه شويه عشان يبان. بصوا ده برضه هيبقى ب 135 يا سيدي. ادينا قطعه كده ناخدها سكرين. بصوا الجمال ده. دي فلاته كعب عالي ب 135 جنيه مستورده. كل ده 135 اهو. جديد قوي الكعب العالي في الكوتشي. بصوا كده برضو ده برضو هيبقى ب 135 جنيه. حلو جدا ده. متاح ثلاث الوان اهو. ثلاث الوان منه اهو ومقاسات وكميات. بصوا تمام. كل ده هيبقى ب 135 جنيه مستورد تمام. النايك المستورد 135 جنيه. حلو قوي. تسلم ايدك. واللي عاجبه اي حاجه ياخد عليها سكرين. شكله اهي 135. بصوا القطعه معانا الكوتش اهو تمام. 135 جنيه. 135. كل ده 135. كل اللي انتم شايفينه ده 135. ومتاح بيبقى متاح الوان منه. بص كده ده بكل الوانه ب 135 جنيه مستورد. الوانه بصوا انا هزوم لكم عليه الوانه فوق اهي. كل ده ب 135 جنيه. كل ده كل ده 135. بصوا الاديداس. الاديداس منه ده ب 135 جنيه. بكل الوانه برضه 135 جنيه. تمام. لا بص درجات الرمادي فاتح ورمادي غامق. ده ب 135 جنيه مستورد تمام. كل ده 135.
وعندي حاجه زي كده برضو 135. يعني شوف قطع احنا ايه. بص ده برضو هيبقى بكل الوانه ب 135 جنيه. تمام، ثلاث الوان بس عايز اقول لك خفيف وحلو جدا. 135 حلو قوي ده. تمام، 135 اهو. ده برضه هيبقى ب 135، وده 135 ده بالوانه. بصوا ده بالوانه ب 135 جنيه، والكحل بتاعه شايفاه فوق تحفه. يعني بصوا الكحل بتاعه كمان، ادي الكحل بتاعه عشان تشوفوا معايا. اه كل ده 135. 135 تمام. في ايه تاني معانا؟ في عندنا عروض للرجالي. الرجالي عرض الرجالي، عندنا عروض الرجالي بقى بتبدا من 100 جنيه. ب 100 جنيه رجالي، اللي هو بنبدا بالحاجات دي باذن الله ان شاء الله. عنديش هنا شغل شعبي، اشتغلت في الشعبي. الشراب ده مستورد ب 100 جنيه. بصوا اللي معانا ده جنيه. ده برضه هيبقى ب 100 جنيه رجالي مستورد جنيه. حلو قوي ده. اهو بصوا الشرابات دي كلها، كل ده هيبقى ب 100 جنيه. 100 جنيه. بصوا الجمال ده، فلاتر رجالي مستورده ب 100 جنيه. شفنا احنا ده ب 100 جنيه. اهو بصوا ده برضه، ده برضه هيبقى ب 100 جنيه. اي شراب من دول عامل 100 جنيه وبس. تمام، 100 جنيه. الكوتش ده برضو، ده برضو هيبقى عامل 100 جنيه. حلو جدا ده 100 جنيه. بصوا ده برضو 100 جنيه، كل ده مستورد يا جماعه وعامل 100 جنيه. كل ده برضو هيبقى ب 100 جنيه. ب 100 جنيه. المره اللي فاتت كان معانا كوتشيات اماراتي. ها موجوده ولا خلصت؟ ان شاء الله كل حاجه متاحه باذن الله. تمام، ده برضو هيبقى عامل 100 جنيه. حلو قوي دي. في عندنا عرض جديد بقى، وعرض جديد جدا، وده عامل 120 جنيه. ده 120. شغل مستورد فيتنامي. ده شغل مستورد فيتنامي. فيتنامي يا جماعه، بصوا ده هيبقى ب 120 جنيه مستورد اهو يا جماعه. بصوا ده كوتش يا جماعه فيتنامي زي ما انتم شايفين اهو، وعامل 120 جنيه. بس عايز اقول لكم خفيف جدا اهو. ده فيلا فيتنامي ب 120 جنيه. تمام، 120. حلو جدا، ب 120 فيتنامي. ب 120 الفيتنامي ده هيبقى ب 120 جنيه. بس عايز اقول لك خفيف برضو ده، 120. ده الشراب ده تحفه ريشه، ده ب 120 جنيه. حلو قوي، خفيف. 120 طبعا. في ناس حاجه زي كده برضو ب 120 جنيه، 65 جنيه قبل كده، يعني كانت ب 165. كانت ب 165 نازل عليها عرض عشان العيد. تمام، ده فيتنامي يا جماعه بدل 165 هيبقى ب 120 جنيه عرض العيد. حلو قوي، وده برضو ب 120. الشراب منه اهو، وده ب 120. ب 120 ده ب 120 جنيه. حلو قوي ده برضو. الشراب بتاعه بصوا شغل شراب فيلا، فيلا فيتنامي ب 120 جنيه. يا بلاش بجد، ومتاح منه كميات للجمله. الفيلا ده خفيف برضو، ده عامل 120 جنيه. حلو جدا ده، كل ده 120. كل ده هيبقى ب 120 جنيه، شغل مستورد. بصوا ده برضو، كل ده 120. ده خفيف قوي برضو، ده 120. الخفيف قوي بقول لكم عشان تبقوا عارفين، ده برضو خفيف وعامل 120 جنيه مستورد فيتنامي. وده برضو 120. كل ده 120. ده ريشه. بصوا ده ب 120 جنيه، كوتش مستورد ب 120 جنيه. النايك مستورد ب 120. النايك المستورد عامل 120 جنيه. 120. بصوا الفيلا القمر ده، ده برضه هيبقى ب 120 جنيه. كل ده 120. حلو قوي قوي، انا عمال اجيب لكم بس اللي بيجي في ايدي والله. ده فيتنامي يا جماعه اهو. بصوا 120. ده فيتنامي يا جماعه اهو. بصوا الفيلا الفيتنامي عامل 120 جنيه يا جماعه، تحفه. كل ده فيتنامي يا جماعه. لا والوان، شايفه الكحلي والابيض والاحمر. كل ده بصوا شغل فيتنامي. فيتنامي اهو. تمام. كل ده 120 جنيه يا جماعه. تمام، 120 جنيه. تسلم ايدك. كل ده 120. بص كل ده يمكن ده تقيل سنه، ده 120 جنيه. اه في حاجات ريشه بجد والله العظيم تحفه. ده ما فيش خالص، ده عامل 120 جنيه فيتنامي. اه 120 ده اللي شفنا منه، وفي منه الوان بقى. منه ده اللي شفنا منه كل حاجه، في ده ب 120 جنيه. ورينا الرصاص اللي معاك ده، عشان ده شلته لقيته خفيف قوي. ده خفيف برضو جدا. ده عامل 120 جنيه برضو. التمبرلاند ده في منه برضو اللون ده، التمبرلاند الموديل ده اللي هو من غير رباط. تمام، ده برضو ب 120 جنيه، يعني بالرباط او من غير رباط. تمبرلاند عامل 120 جنيه وبس. تمام، كل ده 120. يعني كل ده عرض ال 120، واللي هناك ده يكون عرض ال 100 جنيه، كله مستورد فيتنامي. في عندنا العرض ده عامل 150 جنيه. العرض ده كله هيبقى ب 150 جنيه مستورد برضو. مستورد. تمام، في حاجات فيتنامي زي كده. ايه فيتنامي دي؟ فيتنامي اهي يا جماعه، عامل كام؟ ده عامل 150 جنيه. ده خفيف ريشه، ده ب 150 جنيه فيتنامي. بصوا ده فيتنامي يا جماعه عامل 150 جنيه اهو. تمام، تسلم ايدك. مقاساتنا لحد 45، لحد 46، لحد 46. عندنا حاجات مقاسات خاصه لسه هنوصل لها دلوقتي وهنوريها. تمام، مقاسات دي لحد 46 اهي. ده برضه هيبقى عامل 150 جنيه. 150. تمام، كل ده 150 اهو، ومتاح منه ده برضه هيبقى عامل 150 جنيه مستورد. ومتاح الوانه ايه؟ بالوانه، كل موديل بالوانه، كل ده ب 150 جنيه. وفي التمبرلاند برضه اللي هنا ده، وعامل 150 جنيه اهو.
تمام. ده تيمبرلاند عامل 150 جنيه. ده غير ابو 120. اه ده ده غير ابو ده حاجه وده حاجه. ده يبقى ب 150 جنيه تيمبرلاند. النعل ما بين ده وما بين ده. بصوا النعل اللي بيختلف. النعل هنا اللي مختلف بس. اه تمام. بسم الله. اه ده بيبقى مكتوب عليه روك. ده تيمبرلاند. ده تيمبرلاند. بالنسبه لابو رباط. بالنسبه للي من غير رباط بيختلف معانا هنا في النعل بس اهو. ده النعل بس المختلف. اه تمام. انما الاثنين تيمبرلاند. ده اللي هو 150. ده اللي ب 150. اللي هو ده. تمام. ده عامل 120. تمام عشان ما يختلطش عليه كل امر. في ايه تاني معايا؟ كل ده 150. يعني كل ده هيبقى عامل 150 جنيه. أوه. كل ده شغله مستورد. اه يا جماعه. بص شغله مستورد يا جماعه اهو. ورينا الصوري. بص ده برضه هيبقى ب 150 جنيه شغله مستورد كله. عامل 150 جنيه. تمام. كل ده 150 هنا كده يا ام مكه. في عندي برضه كل ده يبقى عامل 150 جنيه. 150. الجوردن ده برضه منه الوان متاحه. طب 150 جنيه. بصوا الجوردن ده زي كده 150. طب تمام. الجوردن ده هيبقى عامل 150 جنيه. قول له لا ومتاح عندي منه الوان كتير. كل ده ب 150. متاح منه الوان كتير جدا اهي. كل ده هيبقى عامل 150 جنيه مستورد. كل ده 150 اهو. والجمله ليها سعر تاني. والجمله ليها سعر تاني. جمله وكميات اسعار خاصه. والشحن للجمله وكميات. الشحن لاي محافظه بامر بس الله. بس جمله وكميات مش قطاعي. جمله وكميات ولاي محافظه. تمام. اي محافظه بامر الله عندنا شحن ليها. تمام. باذن الله. والحاجات دي كده كلها ليها سعر تاني للجمله. وفي عندنا حاجات تانية كتير جدا وموديلات كتير جدا. وفي لينك تليجرام هسيبه لكم في اول تعليق. وفي تليجرام وفي كل حاجه بامر الله. تمام. هنشوف ايه تاني معانا. في عندنا عرض ب 140 جنيه حاجات زي كده. ب 140. اه. تمام. فلاتات زي كده. بصوا الفلاته دي هتبقى ب 140 جنيه مستورده. لا وبيبقى متاح عندي. ورينا قطعه إيه؟ تانية. متاح. بصوا الفلاته دي برضه هتبقى ب 140 جنيه. لا ده الوان وموديلات. كل ده يبقى ب 140 جنيه مستورده. كل ده 140 اهو. تمام. كل ده 140. كل ده ب 140. اه 140 اهو. بصوا الجمال ده. ده هيبقى ب 140 جنيه مستورد بالوانه. بالوانه واشكال. كل ده ب 140 جنيه كوتشي مستورد يا جماعه. بالوانه كلها. بصوا 140 جنيه مستورد. كل ده تمام. 140 جنيه. تمام. في ايه تاني معانا؟ معانا بقى الاسترزات والرياضي والاستوكات. في عندنا لسه رياضي. في عندنا شغل استوكات. في عندنا شغل فيتنامي. تمام. في حاجات محروق سعرها كتير جدا. تمام. هنبدا بايه معانا؟ الحاجات دي محروق سعرها كلها اهو. ده شغل مستورد يا جماعه. شغل استوكات. الحاجات دي شغل استوكات. كل ده شغل استوكات. اهي. بصوا شغل استوك يا جماعه. ده شغل السوكات. السيريال بتاعه عامل كام ده؟ ده عامل 200 جنيه. ده ب 200 جنيه السكات فيتنامي. اهو متاح منه الوان اهي. بص كل ده يبقى عامل 200. والكلام ده كل ده موجود ومتاح عندي وعندي السكتشر. السك فيتنامي ب 200 جنيه ب 200 صح؟ عندي سكتشر ب 200 جنيه. ب 200 جنيه. كل ده 200 جنيه اهو. بصوا السكتشرات دي عايز اقول لكم ريشه ب 200 جنيه. دي مريحه وطبيه جدا للناس. بصوا اهو ده طبي. وده عامل 200 جنيه. كل ده ب 200 جنيه اهو. كل ده 200. بصوا كل ده يبقى عامل 200 جنيه. اهو السكات ب 200 جنيه. وعندي منه الحريمي برضه. والحريمي استوكات حريمي. شغل استوكات حريمي برضه اهو. ده استوكات حريمي وده عامل 200 جنيه. 200 جنيه اهو. تمام. بص استوك حريمي وعامل 200 جنيه. كل ده باشكاله. كل دي استوكات حريمي يا جماعه ب 200 جنيه. تمام. ده برضه 200؟ 200 ومقاس خاص. كل دي مقاسات خاصه. استوكات بتنامي ب 200 جنيه. في العاديه وفي الخاصه. استوك فيتنامي مقاسات خاصه ب 200 جنيه. حلو قوي ده. في طمين. عندنا بقى السوك اشد من ده كله واشد واخر عرض وليس باخر وده هو النايك. النايك اهو عامل كام الاستوك النايك؟ الاستوكات النايكات دي وعامله 220 جنيه. استوك النايك شغل ده شغل استوكات اهو هيبقى ب 220 جنيه. 220 اهو. متاح طبعا منه الوان. بص الاستوك النايك ده هيبقى ب 220 جنيه. تمام. بالوانه برضو. ده برضو بالوانه اهو. كل ده عامل 220 جنيه. وادي اللون الرابع منه اهو. كل حاجه باربع الوان. تمام ب 220 جنيه استوكات فيتنامي. وفي منه اهو الوان تاني. بصوا الوان وموديلات. كل ده ب 220 جنيه. اهو كل ده بصوا كده. كل ده هيبقى عامل 220 جنيه استوكات فيتنامي يا جماعه. بصوا كده. اه يا جماعه. كل ده ب 220 واللي عنده اي حاجه ياخد عليها سكرين يا جماعه. كل ده ب 220. مقاسات خاصه الناس اللي مش بتلاقي مقاسها عند اي حد. ب 220 جنيه. لحد 49. استوكات بتنامي ب 220 جنيه. لحد مقاس 49 الناس اللي بتخش المحلات ما بتلاقيش مقاسها. تمام. ومقاساته وفي السكات كمان اهي. تمام. يعني جايبها لك السكات مش جايب لك شغل شعبي. حلو. انا بلبسك كوتش استوك اهو. تمام تسلم ايدك. 220. مقاسات خاصه. مقاسات خاصه. بجميع الوانه. كل دي الوان ليه.
بصوا كده معايا الوان واشكال. ايه الوان واشكال مني اهي يا جماعه؟ بصوا كده اهي كل ده عامل 220 جنيه. كل اللي انا ماسكه ده الحاجات دي، واللي عاجبه اي حاجه ياخد عليها سكرين يا جماعه. بصوا كل دي ستوكات يا جماعه اهي. اهي شغل ستوكات اهو. تمام تسلم ايدك. واللي عايز حاجه رياضي برده شغل ستوكات برده موجود. البوم اهي. هننهي معاكم بقى بالستارزات الرياضي. عارفه اني طولت عليكم بس الفيديو حلو جدا. عامل كام ده الستارز ده؟ كل ده 220. ده ب 220 جنيه بتنامي. بصوا كده ومتاح الوانات ايه بالوان. وفي الستارز وفي الخماسي. تمام ده الستارز وعامل 200 وكام؟ 220. 220 جنيه ستارز يا جماعه. كل ده برده ستارز 220 جنيه. في عندنا حاجه ده الخماسي. في عندنا حاجه شبابي ما عرضناهاش اهي. ده اللي هو الخماسي برضو اهو. ده ب 220 جنيه. في عندنا حاجه حريمي زي كده ستوكات برضو ب 220. دي برضو ب 220 جنيه ستوكات برضو. ستوكات حريمي اهي. بص ستوكات حريمي اربع الوان يا جماعه اهي يا ممكن. بصوا اربع الوان اهي. ستوكات حريمي ب 220 جنيه ولا 250؟ 220. 220 جنيه ستوكات حريمي. اعلى حاجه عندي في المكان هنا 220. تمام. في الاسعار القطاعي والجمله ليها سعر تاني. تمام. ببدا هنا اسعاري من 65 جنيه بتنتهي عند 220 جنيه. تمام. وكل شغل مستورد. وكل شغل مستورد. مستورد صيني وحقن وعندي فيتنامي. تمام. كل ده موجود عندي. تسلم ايدك وتعبتك معايا يا استاذ وليد. احنا النهارده كنا عند الصفا والمروه. العنوان بالتفصيل هينزل لكم اتصور حالا. هسيب لكم لينك التليجرام اول تعليق ورقم للتواصل طول عرض الفيديو. ما تنسوش لايك وشير واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى العنوان يا حبايب قلبي. العماره اللي عملت عليها زوم دي 57 شارع نجيب الريحاني. دي اللي عملنا منها الجوله النهارده في الدور الاول علوي. هنوصل لها ازاي؟ احنا هنلف كده هنلاقي قدامنا ده جراش العتبه. احنا هنركب مترو وننزل محطه مترو العتبه. هنخرج من الشارع اللي جنب الجراش ده على طول. ده الشارع اللي بنخرج منه من محطه المترو. هنلاقي في وشنا على طول مول صدناوي مشهور جدا ومعروف جدا هناك. بصوا انا بديكوا علامات مميزه. اول ما هتخرجوا من المترو هتلاقوا على طول جراش العتبه وهتلاقوا مول صدناوي في وشكوا كده. خلاص لفينا ده الجراش وده الشارع اللي بنخرج منه من المترو. هنلف معانا كده وهنلاقي معانا العماره بتاعتنا. بصوا انا عملت لكم زوم على الشارع اللي بنخرج منه من المترو على طول. بصوا هنلف معانا كده على طول هنلاقي العماره في وشنا. ده شارع نجيب الريحاني ودي عماره 57 شارع نجيب الريحاني. هي على اول الشارع على طول بس الباب بتاعها هيبقى من جوه الشارع. همشي معاكم لحد ما اوصلكم لحد المكتب. هنفضل ماشيين كده زي ما انتم شايفين. بصوا الشارع ده اسمه شارع نجيب الريحاني والعماره دي 57 شارع نجيب الريحاني. هنمشي على طول معانا كده لحد باب العماره. المفروض نطلع الدور الاول علوي زي ما انا عملت لكم كده بالكاميرا. هندخل من هنا بقى هنلاقي محلات كتير. ومدخل العماره هتلاقوا فيه محلات كتير. هتفتكروه ان هو محل مش مدخل عماره عشان بس يبقى عندكم علم. بصوا هنمشي كده هنلاقي ده تارجت. ده محل تارجت. باب العماره هو اللي هنا على طول ده المدخل ده. انا كده كمان بصوا مكتوب على العماره 57 نجيب الريحاني زي ما انتم شايفين كده. شركه البركه على اول برضو باب العماره. عملت لكم زوم. هندخل العماره دي. المفروض دي كلها بتبقى محلات فاتحه. يعني انتوا هتشوفوها المحلات وهي فاتحه هتفتكروها محلات مش باب عماره. يعني هنطلع مع بعض كده. العنوان ده كمان بيوديكم سنتر ليله القدر. عملت لكم منه جولات حلوه وروعه كمان للمحجبات. عملت لكم منه فيديو كان حلو جدا جدا برضو. هنفضل ماشيين زي ما انتوا شايفين كده. بصوا على يمنا هنا ليله القدر ما كانش لسه فاتح طبعا. وهنلف كده نلاقي روعه في وشنا. هو اول مكتب على ايدنا الشمال على طول. انا حاولت اوصف لكم العنوان بقى بكل سهوله واديكم علامات مميزه ليه من اول المترو لحد ما وصلنا لحد المكتب كمان. واديكم كل العلامات اللي تخليكم توصلوا بكل سهوله. يا ريت بقى تنزلوا حالا تضغطوا لي لايك حلو كده للفيديو. كل سنه وانت طيب. طيب اخبارك ايه؟ الحمد لله. عيد سعيد عليكم. الله يخليك. واستنوني فيديوهات تانيه كتير من مكان ان شاء الله واماكن كتير لعروض وخصومات. واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.